Audio. Audio Jungle. أعزائي المشاهدين متابعين شبكة مجال الصيام في كل مكان، أسعد الله أوقاتكم بكل خير من ضيافة الشيخ راشد بن هادي بن درمان آل سليم وجماعته. أبو نايف مساك الله بالخير ونرحب بك في شبكة مجال الصيام في برنامجنا اليوم الوطني 86. ودنا بكلمة بمناسبة اليوم الوطني طال عمرك. مساكم الله بالنور وارحبوا مرحبا ومسهلا. أول حالة بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم الوطني يوم وطني، والوطن غال عندنا في كل حال من الأحوال، وحكومتنا الرشيدة الله يعزها بقيادة مولاي خادم الحرمين الشريفين سلمان بن عبد العزيز، وولي عهده محمد بن نايف بن عبد العزيز، وولي العهد محمد بن سلمان بن عبد العزيز، وحكومتنا الرشيدة وشعبنا الطيب الطاهر الله يعزهم، ونهنيهم باليوم الوطني، ونعاهدهم حنا بشكل عام بشكل خاص القبائل، قبيلة آل سليم ثم قبيلة يام ثم همدان ثم منطقة نجران، نهنيهم باليوم الوطني ونقول الله يعزهم، ونجدد عاهدنا وولانا مع حكومتنا الرشيدة، والله يعز الجميع إن شاء الله. والسلام. جنودنا المرابطين على الحدود هم الدرع الحصين بعد الله سبحانه وتعالى دون أمن الوطن، رسالة أو كلمة توجهونها للجنود المرابطين. الجنود المرابطين نقول الله بحق الله وحق أولياء وحق رسول الله محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام، إن الله يعينهم، وإن الله يثبتهم، وإن الله يعينهم على أعدائهم، وإن الله يمنعهم من الكوارث ومن الحوادث، والله يعينهم وحنا معهم باليوم وبالليل وبأي وقت وبدمنا حاضرين ومستعدين، والله ينصرهم إن شاء الله على أعدائهم، والله يعينهم إن شاء الله على ما يحب ويرضى، والله يجمع الشمل إن شاء الله ويعين الجميع. في الختام نوجه لك الشكر والتقدير على إتاحة لنا الفرصة في استضافتك لبرنامجنا برنامج مجال الصيام اليوم الوطني 86. أقول أول حال والله يعطيكم العافية ومشكورين على جهودكم وعلى مشيكم، وهذا شيء ما يستغرب، الطيب من هله، والله يعطيكم العافية وأشرف. Audio.